السلام عليكم. ما هذا الهراء؟ وبدلوا لها خا ونقولها كاع، ما هذا الخراء؟ قناة كواليس كاينه في يوتيوب، دايرة واحد البرنامج، قالت لك اول برنامج مغربي، اول version مغربية ديال ال blind dating. ايوا جابوا وحده ضاربين لها الصايه حتى العنق، واصله تي صايه باديه جهة الكرش، واصله للعنق، ما مازال ما فهمتهاش لحد الان. وربعه ديال الدراري اقل ما يمكن يتقال عليهم هي حشومه عليهم، داكشي اللي كيديروا في راسهم، ما داروا حتى شي واحد شي حاجه. راه هذاك المنظر اللي كاين وهذيك الطريقة ديال الهضرة وهذاك المستوى وديك l'anglais ديال السوق مخالطة مع شي دارجه ما هياش وديك اللباس، هادشي كامل راه عار انه ينسب لهاد البلاد، وعار اننا نساندو هاد الطريقة ديال التفكير وهاد الطريقة ديال التصرف والطريقة ديال التمييع الخطيرة جدا. حيت كاين بزاف ديال الحوايج تقدر تقول يمكن حنا كاين اختلافات نقدروا نناقشوها، حنا اجيال مبدله، يمكن الدراري طالعين صغار منا باقيين محتاجين انهم يكتشفوا الدنيا، يشوفوا اللي كاين. ولكن راه داكشي اللي كاين في ديك الفيديو كيبين واحد الدرجة ديال الغباء، واحد الدرجة ديال الاستهتار، واحد الدرجة ديال التخلف. راه تخلف هذاك، والله ما كتزيدوا لقدام، اقسم بالله الا ما راكم راجعين للور. راه ما كاينش اغبى من انك تاخذ حاجة كيديرها واحد اخر وتاخذ منها القشور ديالها وما تفهمش بان هذوك الناس ها فيهم اللي تفروحوا كيديروا بحال هكاك. ما هما راه غاديين في العلوم والتكنولوجيا وبزاف ديال الحوايج وفايتيننا فيهم. ما نبغيش نضيع وقتي بزاف، ويحز في قلبي ان الفيديو داير شي 220 الف، وعارف بان ملي دويت عليه غيمشيو الناس يشوفوها، ولكن انا اللي غيشوف غيشوف باش الله يرحم لكم والديكم ما تخليوش بناتكم يتبهدلوا بحال هكاك. والله يرحم لكم والديكم، حدا ولادكم اش كيديروا، ما تخليوش يتبهدلوا بحال هكاك، حيت الا جاو يتعرفوا على البنات اللي غيتزوجوا بهم بحال هكاك، ها بلا ما يولدوا لنا الدراري وغا بلا ما يكونوا عندكم الاحفاد. سيداتي سادتي، وخويا حل دماغك شي شويه، الا كانت تدوخك صايه ولا غيدوخك ال talon، اسير بدل الحرفة. الله يعاونكم.